واقفا على ساحل البحر بهيا، فوجدنا 3 من المهجرات الفلسطينيات، أحدهن من يافا وأخرى من اللجون والثالثة من برعم. فما أن التقطنا الحجر الأول لنرسم عليه صورة غسان كنفاني فبدأت الدموع بالانهيار من عيونهن، فقلنا فتحت لنا الجرح العميق. واليوم استحقنا من بيت غسان كنفاني 10 من الحجارة ورسمنا عليها صور باسم أبو رحمة وجواهر أبو رحمة الشهداء، وربطنا ملحمة القضية الفلسطينية ما بين بيت مهجر وبالعين التي تقاوم الجدار واللاجئون الذين يتوقون إلى العودة إلى ديارهم. وأنا قدمت قبل 2 مع زائر من تونس، جاءنا من تونس وزرنا نعلين وبلعين في المواقع التي تواجهون فيها الجنود، وزرنا الموقع الذي استشهد فيه الطفل أحمد موسى، وأبى عادل الزيتوني إلا أن يأخذ حجرا ويرسم عليه صورا لأبنائه التونسيين. كان هذا قبل أن يفجر الانفجار العربية محمد البوعزيزي حين أبدع في الاستشهاد ليثير الثورة العربية. فكتبت هذه القصيدة حول بلعين والثورات العربية وحول نعلين والشهداء. وطبعا كنا زرنا قرية اللجون المهجرة التي كان أبي يحلم دائما في العودة إليها. جاءنا من تونس السجن الكبير حيث الربيع المنحني للطاغية طير تولى أمر شعب لانعتاق الأغنيات واليمام الشريف. حطت فراشات الربيع التونسي فجرا على أحلام أبي، والعصافير هنت مواويل جور الانتظار. هنا النعناع يختال من لهفة الضيف، والياسمين استل ريحان الزهور. لا دير يا صاحبي ليست سدى رحلة المرء السؤول، رب بعزيزي وليد الطريق. دعني أحيق الكلام المر مثل الدواء السقيم. بلعين تبني على أهداب أبنائها ضيم الجدار، والتكالى تقتضي التعزية. لمعجم الملتقى عند الجدار الذي يمتص ما في رؤى الفتيان من تضحية، نشتم غازا ويدعونا شهيد ليروي قصة عن دم القتلى يغطي حجر. لا بد لي من دموع المجد في الأغنية، يملي اصطحاب الحجر أيقونة للسفر. لا يترك الطفل الشهيد العهد إلا برسم أبنائي على ذات الحجر. وأنا على ظل النخيل تمددت صوري من الميدان في مدن الجنوب لقوافل التحرير في صخب الربيع. وهناك بعزيزي يقول ويقول بعزيزي محمد قامتي وكرامتي لا ترتضي أمل السراب. وأنا مسمى للربيع محمد ولقوم بعزيزي وموطن أمتي. وقفت على الرصيف الآن من وهمي، وقلت لباعة الأزهار في المدن أراسل ساعتي في الموت من ضجري. فطاغيتي يواري باب مئذنتي ليخطف مهنتي رهنا لقوت أخي. وددت كتابة الأشعار في شجني. يتيم أب أباري الريح والقطر، وحاكمنا يباري الريح والذهب. يكدس بال أترابي بسحت ردى، وأمتنا تنام الليل في ألد. محمد البعزيزي أنا كأني وحيد ورثت القوافي. كأني وحيد ورثت القوافي من الجاهليين والناصريين والفاتحين الأوائل. وحيدا ورثت
في المعركة. وسرت على طريق الأندلس قمرا أعيد نباهة الواحات للحجر الذي جمع القبائل حول خيمتنا. وسرت على دروب الهند معضلة القوافل في احتكام الإبل للحدث. كان أبي يلاقيني على جبل ويودع أمتي رهنا على كتفي. يبيد يتيم أب أنا يا رحلة الأبد، يتيم أب أنا يا رحلة الأبد. يقول محمد والوحي قد وصل، محمد البعزيز أنا، محمد أنا. وقفت على معالي الليل والقمر، سألت عن الصواري في موازنتي، وجئت بموعد للموت في كتبي. وقلت لحارس الأوراق والشجر عروبة أمتي تقتات من جسدي، عروبة أمتي تقتات من جسدي، ولها جسدي بنار النصر أوقده. لتنتظروا إذا يا هامة الوطن، لتنتظروا إذا يا هامة الوطن. هنا سكبت يدي نفطا على كتفي، وداع محمد قد روض القدر، وآية معجزات القمح قد حضرت لتوقد شعلة الفرسان للعرب. لأختي تباعا أصلي لعرس الفتاة، زهورا جمعنا لحفل الغزال لكل الصبايا. أحاكي شدى نرجس ضربت قلبي لملح العتاب، أغني تراتيل حب لميعاد عرس أجيد الغناء. فلا بأس هذا الفتى يا فتاتي ينادي الممات، ينادي الشهادة، يدعو الغياب. فأين الآن أنت؟ فأين الآن أنت؟ الحلم يرويني الجمال. أين اليمامة وطيف الغمام؟ تطوف القبلة الأولى بأحلام الفتى ملء الخيال. وطفل في طريق المدرسة، حلمي بابن أو فتاة تعزف الألحان. هكذا تمنيت الرحيل، أختار تدشين الفراق. أدعو لساحات الملاك الأخير، أدعو لتسليم الرهان. روحي على كف تناديني، تدعو لإيقاظ البراق. فاحمليني يا فتاة على كفن، فاحمليني يا فتاة على كف، واقفلي درب الحنين. هامتي للبيت تسمو، جاء وقت للعتاد. فيا سادتي، يا سادتي، أعد الخيول الحراب، أعد الدروع. قامت العرب من نوم ظهر وزال السبات. ويا أمتي أعد الدموع الدماء، أعد النزيف، أعد المناديل والعين باكية، أعد المقل. فلا شيء يأتي بالتمني، نعرف الدرب نحو الجبال، نعرف الليث العرين، ونعرف الصخر الضروس. ويا أمتي أعد التوابيت الجنازات وأكفان العروج، أعد الوجوم السكون وبعض القراءات من سورة الرحمن. شهيدا نريد المعاني لجيل التحدي، شهيدا نريد المعاني لجيل التحدي. شهيدا نقول، شهيدا وأمي تغني لقوم العروبة. فداك الفتى يا بلاد العروبة، فداك الفتى، فداك الفتى باسم الشهيد وقته الجواهر. فداك الفتى أيقونة في القلب يبقى حتى انتصار المقاتل، أيقونة في القلب يبقى حتى انتصار الشهيد، حتى انتصار الشهيد.